يلا يلا على السريع. والله العظيم اذا ما باخذ مصاري لولع حالي هلا قدامكم. تحمل مسؤولية انتو. يلا على السريع، يلا يلا هلا وحياة اقسم بالله بولع حالي. يلا صور لي مظبوط جو. ايه ايه صور، مش اخر همنا، وجيب التلفزيون يصور. خلص خربانة خربانة، يلا خربانة خربانة، يلا خربانة خربانة. ما تدير ظهرك لحدا، وقف على الباب وجهك لهون. هو ما حسه الاستاذ، بس في عالم. لا، لا. وقف هون وجهك على طول لبرا. مين هو؟ هو الزلمة يفوت لجوا يا خيي. ايه يفوت، بده يولع. جوا يا خيي. أنا حلفت. اللي بده يفوت على جوا يفوت. بنزل علي بالارض، بنزل، بدي اشوف شو بده يعمل، بده يفوت. لا بيجي سلاح ولا بيجي مؤمنة ولا بعيش على حدا. فايت بكل احترام أنا. والله كنا ساكتين. مين عم تحكي؟ أنا اللي بحكي مع النسوان. أنا بحكي مع النسوان. بعد عني العيال، بعد، ولا بعد خليني فيش خلقي، ولا بدي فيش خلقي، ولا بدي احكي. خلص خلص بدي احكي. عم تتنطع من ميلك وبكلبي ميلك. ذبحتها ريحة البنزين. ما يعني طالع برا، طالع برا ليه؟ ما بقى حدا يحكي، ليه ما حدا يحكي معي؟ ذبحتك ريحة البنزين ها؟ كثير انت مهمة. بس مثل ما انت مهمة كمان في عالم مهمة، في عالم حياتها كمان معرضة للخطر. شو يا استاذ ايام؟